السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. النهاردة يا حبايبي هنتكلم على رؤية الخفافيش في المنام. وبداية كلامنا هنصلي على الحبيب عليه أفضل الصلاة والسلام. رؤية الخفافيش في المنام يا حبايبي بيدل على إشارة لرجل طاهر ومتدين كثير العبادة، وبيبقى مهتم بأمره وترك أمور الناس، مش بيشغله أمور الناس. يعني مثلا رؤية الخفاش النايم في المنام. يعني انت حلمت ان انت لقيت خفاش نايم، ده بيدل على طولة العمر لصاحب الرؤية. طب رؤية الخفاش الميت في المنام بيدل على سوء الحظ لصاحب الرؤية. طب رؤية الخفاش اللي بيطير في المنام، يعني انت بتشوف ان هو بيطير، ده بيدل على السعادة والفرح والحظ الجيد والمال الوفير. هنبتدي يا حبايبي تفسير رؤية الخفاش للبنت العزباء والمرأة المتزوجة والرجل والشاب، والخفاش الأسود والخفاش الأبيض. هنبتدي بتفسير رؤية الخفاش للبنت العزباء. رؤية الخفاش للبنت العزباء بيدل على قلة التدين والحيرة والقلق لصاحبة الرؤية، وممكن يدل على انها سوف تتزوج من رجل صالح تقي، وهتكون جوازة ناجحة وهيعيشوا مع بعض طول العمر. وربما تكون بشارة ليها بالحظ السعيد والحصول على مستقبل كويس. وممكن تدل على ابتعادها عن الخوف والقضاء على أي قلق أو توتر في أي موضوع مهم يعني بيخص حياتها. وممكن يكون دليل على إنها هتعيش حياة طويلة وعمر طويل. وممكن يكون تحذير لصاحبة الرؤية انها تعيد النظر من المقربين ليها، سواء اصدقاء سواء اقارب، عشان ممكن يكون في حد من المقربين مش كويس ليها، يعني عدو بالعربي. طيب تفسير رؤية الخفاش للمرأة المتزوجة. طب لو شافت المرأة متزوجة الخفاش فهي بشارة ليها ان في خير في الايام القريبة، يعني الايام القادمة ليها. ولو حامل بيبقى اقتراب موعد حملها. وممكن يكون رؤية الخفاش للمرأة المتزوجة دليل على انها امرأة غير صالحة وبتعمل بالسحر والشعوذة والعياذ بالله. اما تفسير رؤية الخفاش للرجل في منامه دليل على انه رجل منافق بيخفي حقيقته عن الناس. وممكن بيدل على طولة العمر ليه. وممكن بيدل على الأمن والهدوء. ممكن بيشير على أنه رجل ظالم لناس، يعني بيظلم ناس. أما رؤية الشاب للخفاش بيدل على حظ سعيد، وممكن ممكن بيدل على أنه شخص مجتهد بيسعى عشان يحقق أحلامه. طب لو خفاش بيطير، يعني شاب حلم ان في خفاش بيطير، ده بيدل على حصول الشخص ده على ثروة ومال كتير. طب رؤية الخفاش الميت للشاب، يعني شاب رأى في خفاش، الخفاش ميت، ده بيدل على الحظ السيء لصاحب الرؤية. طيب تفسير الخفاش للمرأة الحامل، ده بيدل على اقتراب ميعاد الولادة، وربما تشير طولة العمر ليها. طب رؤية الخفاش الأسود للمرأة الحامل، ده بيدل على إن في عدو، يعني في عدو في حياتها، ويعني مخفي نفسه، يعني هي مش عارفاه بس في عدو في حياتها. طيب رؤية أكل الخفاش في المنام بيدل على إن الشخص اللي حلم الرؤية دي آه سوف يعني هيكتسب شهرة وعز وهيبة، يعني هيبقى في شهرة كده، يبقى مشهور معروف بحاجة
آه سواء شغل، سواء أخلاق، سواء، بس هو هيبقى معروف جدا. يعني الناس بتتكلم عليه كويس، معروف مشهور، يعني هو هيبقى مشهور. أما رؤية شراء الخفاش أو بيعه، سواء بتشتريه أو بتبيعه في المنام، ده بيدل على ان الشخص الحالم عنده حظ ومكانة رفيعة، وهيعيش في سلام وبصحة كويسة. اما رؤية الخفاش الاسود بيدل على ان في شخص قريب منك قوي، بيحاول ان هو يضرك او عايز يأذيك. يعني ده بيبقى تحذير. ممكن بيدل على ان في صديق عندك، يعني صديقك هيتحول في ثواني لعدو ليك. وممكن بيدل على كشف السر وكل ما هو يعني متداري، يعني ممكن بيكشف سر او اسرار انت كنت مخبيها، او يعني عادي زي كل واحد عنده اسرار كده خاصة بيه. لا، يعني ممكن الرؤية دي بيدل على ان في سر هينكشف. طب رؤية الخفاش في البيت، ده بيدل على الاستقرار والهدوء للحالم. وممكن يدل على التدين والتقرب لربنا عز وجل، والزهد بقى والبعد عن يعني ملذات الحياة. يعني خلاص ما بيبقاش في، يعني بيبقى البني آدم تقرب جدا لله عز وجل، ومبقاش يشغله ملذات الحياة، مبقاش يشغله الدنيا نفسها. طب رؤية قتل، يعني قتل أو موت الخفاش في المنام، ده بيدل على ان في اعداء في حياة الشخص الحالم، وعاوزين يعني بيتربصوا بيه، يعني عايزين يعملوا مكيدة، عايزين يعملوا حاجة فيه، بس هو بإذن الله هيتخلص منهم وينتصر عليهم بإذن الله. طب رؤية الخفاش انه بيعضك، ده بيدل على أزمات كبيرة يعني هيتعرض ليها صاحب الرؤية. وممكن بيدل على مشاكل كبيرة هيقع فيها صاحب الرؤية، بس عشان يحلها يعني هتبقى صعب قوي، يعني مش بسهولة هتتحل. طب هجوم الخفاش للرائي، يعني لو حد حلم ان في خفاش بيهاجمه، ده بيدل على ان الشخص ده هيقع في ازمات كبيرة قوي، وصعب يعني صعب حلها. طب لو الشخص الحالم، يعني واحد بيحلم ان هو نجي من الخفاش، يعني في خفاش بيلاحقوا وبيلاحقوا من كل اتجاهات يعني، بس هو نجي منه، ده بيدل على ان هو الشخص الحالم هيتخلص من مشاكل وازمات هو كان عايش فيها، او كان في مشاكل كبيرة في حياته، ومجرد ان هو يحلم بالرؤية دي بإذن الله المشاكل دي هتتحل. طب هجوم بقى الخفاش الابيض في المنام، ده بيدل على ان في شخص حد قريب منك يعني هتسمع بوفاته. آه ودي يا حبايبي يعني جبتلكوا كده حاجات تخص رؤية الخفاش في المنام. آه وربنا يخفف عنا ويبعد عنا الأذى، وربنا ينجينا من كل من كل شر، ويبعد عننا أشرار الناس، وربنا يورينا أحلام ورؤيات صالحة بإذن الله. وكل سنة وانتم طيبين يا حبايبي.